الاجتماعيه، واللي هو التمكين الاقتصادي للنساء في المشاريع ديال الجهة الأخرى، واللي هو ثمر ديال الشراكة ما بين وزارة التضامن والادماج الاجتماعي والاسرة والولاية ديال الجهة ديال المدينة خنيفره ومجلس الجهة ديال المدينة خنيفره واللجان الاقليمية للتنمية البشرية بجهة بني خنيفره ووكاله التنمية الاجتماعية ومؤسسة التعاون الوطني، اللي غادي يستافد منه حوالي 3000 امراة على صعيد الجهة ديال بني خنيفره. بالنسبة للبرنامج الاول اللي قلت لكم ديال التمكين الاقتصادي للنساء ربات الاسر في الجهة ديال بني خنيفره، هو غادي يستهدف حوالي 1000 امراة على الصعيد الجهة ديال بني خنيفره. والسلام عليكم.